معنا وازرتنا في هاد لاراش مدينتي. ولاراش مدينتي اللي ازرتنا في هاد هو هذا المشكل اللي كنعانيو منه. المشكل اللي كنعانيو منه التهميش، دابا ما نهضروش عليه. المشكل اللي كنعانيو منه في ادارة الامور، في ادارة الامور ملي كنهضروا على هذا المشكل. هذا المشكل اللي وقع لنا، يعني في كل سنة كنعوموا في هذه المدينة العرائش، يعني في شاطئ راس الرمل واللي كتسمى في ميامي. كنعوموا كل عام موسم الصيفي كيتبدا عندنا حنا من شهر 5 وحنا كنعوموا، وملي كنبداو في شهر 5 وحنايا كنعوموا كنكونوا يعني البلايه كتكون عامرة. دابا نتوما لاحظتوا كتشوفوا parquet خاوي، ها هي ميامي خاوية، فهمتي. وملي كنبداو نعوموا يعني موسم الصيف عندنا شهر 5 يعني ما كيهضر معنا حتى شي واحد. دابا حنايا قلنا غنعوموا يعني حتى من مورا رمضان، ملي داز الوقت ديال رمضان ما هضر معنا حتى شي واحد. تبدا يعني 15 في شهر 6 كيتطلق الموسم الصيفي. ملي تطلق الموسم الصيفي هودنا كنتفاجئوا بالمسؤولين قالوا لنا بلي مانعين البحر، ولا بغيتوا تعوموا خصكم تاسسوا جمعية وتمشيو تجيبوا وصل الايداع وتدخلوا عند السيد العامل وتهضروا مع الباشا باش تقدروا توصلوا شي نتيجة. حنا الا جينا من الاجراء ديك المسطره ديال الجمعية ونتسناو وصل الايداع، وانتم عارفين المشكل عندنا في الادارات ديال ادارة الامور ما كايناش، غيكون الموسم الصيفي مشى. اول حاجة حنا بالنسبة لنا كمدينه العرائش، كسكان مدينة العرائش، وتحياتي لكم كاملين، حنا كنجيو لهنا. اول حاجة ال jet-ski كينمي الاقتصاد ديال هذه المدينة، فهمتي، لان هذه المدينة هذه كتعاني من التهميش. كيجيو الناس من طنجه، كيجيو الناس من تطوان، كيجيو الناس من اوروبا، كيجيو الجبال، كيعوموا هنايا بزاف ديال الناس، فهمتي. حنايا ملي قطعوا لنا هذا البحر هذا يعني حنايا كنعانيو من صمت، لان ولدك كيبقى يبكي عليك يقول لك هبط من البحر، كتقول له مانعين البحر. باش هودنا جا عندنا مسؤول، المهم لا ذكر الاسماء، اول ما هضر معنا قالنا هزوا الزبل ديالكم من هنا، لان حنايا ما عندناش الزبل. اول حاجة باش تهضر معنا هزوا الزبل ديالكم من هنا. انا عندي طوموبيل ساويه واحد 18 الملايين ولا 20 الملايين ولا واخا غير 5 الملايين، واخا غير رجلي وجار كروسه ما كتسماش زبل، فهمتي. اللي كنوجه هذه الرسالة، المسؤولين خصهم يعرفوا يهضروا مع المواطن، ما يجيوش يهضروا معاه بديك النوع ديال العنصرية، لان العنصرية خصها تسالى. عشناها في الصغر ديالنا ونعيشوها في الكبر ديالنا. حشومه باش تقول لواحد وزع عليا الزبل ديالك. قال لك منعنا الشاطئ ديال ميامي وعملنا بيليغروسا. ملي عملنا بيليغروسا واخا عطيتونا بيليغروسا، بيليغروسا سعادة العامل عرفتي شنو المعنى ديال بيليغروسا، فهمتي. بيليغروسا كتعني السباحة الخطيرة، يعني السباحة الخطيرة على رجلك، وكل عام كيموتوا فيها 3 4. ما بالك انا غنهبط jet-ski وغنركب انا والوالدة ديالي، ولا غنركب انا واختي، ولا غنركب انا وولدي صغير وغنخرج من بيليغروسا، كيفاش غندير نخرج وانت غادي على رجلك كتخشى في الرملة؟ كيفاش غدير تهبط الطوموبيل؟ وشنو النوع ديال الطوموبيل اللي خصك تهبط بها؟ خصك تهبط بالتراكتور. تصور انت هنا التراكتور عايشه يبقى يهبطنا حنا في المواطن والمصطفين، كيفاش غنديروا معاهم؟ ولا قدر الله طار شي jet-ski وخرج مع الواخص، حنا كلشي كيعرف الواخص والراس ديال الموجه، وضربنا شي 3 دراري او لا 4، فين غنوصلوا حنايا؟ اول ما غنديروا حنايا انا بيدي غنكره ال jet-ski، راه كتكون غادي في الطريق لقيتي تحيل الكلب كتكره الطوموبيل، فهمتي. حنايا كنطلبوا من المسؤولين يرجعونا لميامي فين كنا كنمارسوا هذه الهواية ديالنا، فهمتي. ما كنطلبوا والو، ما كنطلبوش شي حاجة اللي كبيرة، فهمتي. وبيليغروسا ما صالحناش. ثاني حاجة حنا كنحترموا الدراري ال surf اللي عاملين جمعية وهما الاصدقاء ديالنا، وحنا من هذا المنبر كنوجهوا لهم تحية، لانهم حتى هما الدراري ديال مدينة العرايش وكيشرفوا مدينة العرايش وكيجيو عندهم اجانب وديك الشيء. ما يمكنش نلعبوا انا حنا وياهم في واحد البلاصة اللي ما نقدروش نتفاهموا مع بعضياتنا. هو كيعمل ال surf وانت دوز من حداه بال jet-ski، ما يمكنش، فهمتي. حنا كنحترموهم ما نقدروش يمشيو من تما، كيف بحال هما ما كتخدم لهمش هاد الجهة ميامي وما يقدروش يجيو يمارسوا فيها هاد الهواية ديال ال surf، لان هاد الهواية ديال ال surf كتبغي الواخص ما كتبغيش يعني ميامي. اسمح لي اخي حمزة باش ما نطولش عليك، باش ندخلوا غير في المواضيع الشائكه ويكون الجواب مقتضب باش نطرحوا جميع الاسئلة. البارح واحد التصويره لونسيناها ديال يخت واقيلا ولا jet-ski كيدور، يعني واش يعني جهة معينة ممكن لها انها، واخا انتم ما عندكم حتى علاقة ولكن هذا مجرد سؤال وصافي، واش يعني حلال على لا هذاك المواطن الدرجة الاولى حنا من الدرجة الثانية. اذا هذا هو السؤال، هذا هو الجواب. هذا مشكل في ادارة الامور، يعني حنايا ملي كنقولوا القانون مسطرة خصهم يتسطر مسطرة، خصو يكون القانون جاري على كل شيء، فهمتي. مع العلم دابا راه غتمشي وغتصور غتبقى الله انت واقفين في الفم وخص الضوء الاحمر يشعل لنا كاملين، ماشي يشعل غير على واحد. انا ماشي عندك، اذا ال message راه واصل. بالنسبة للبيليغروسا، واش كاين شي قرار اللي جاكم انكم تعوموا تما ولا غير الهضرة؟ القرار يعني شفوي، كاين شفوي، ولكن وراه لنا. واحد المسؤول. يعني واش شفتي فهمتي، واحد؟ ما نذكروش الاسماء ديالو، وراه هنا في الطوموبيل سمي. باللي عاطين لا. خط احمر. شي واحد فيكم، لا بلا ما تسمي، شي واحد هود هنا مثلا وبغى يمشي لبيليغروسا يعوم ولا هنايا لحد الساعه؟ لا، قال لك شوف القرار هو خارج، ولكن ما صدقوش عليه في بيليغروسا. تمشيو تعوموا في بيليغروسا، ولكن فوقاش ما عارفينش فوقاش. وحنا خصنا ملي يبدا الموسم الصيفي، يبدا الموسم الصيفي لينا كاملين، فهمتي؟ حنايا ماشي contraire واحد اخر كيعوم حنا ما كنعوموش، حيت حنايا فينا هاد البلية هادي، حنايا ما نبغيو حتى شي واحد يتحرم منا، فهمتي؟ بالنسبة اخي حمزه، سنين وانتم كتجيو تعوموا هنايا، لان انتم ولاد العرايش، حنا راه عارفين كل واحد هنايا، يعني واش عمره وقعت شي حادثه؟